واش الاخوان ça va عليكم؟ مزيان، يعني نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. جيت نشارك معكم ونلعبكم توليعه خفيفه، اللهم بارك. المهم اول حاجة يعني شحال ديما ولاتكم، اول حاجة غنوريكم الذكر ديالنا الخطير ومرجانا، اللهم بارك. راهم عطاونا واحد الفريخ نفقصو هادي تقريبا شي 3 ايام واقيلا، حيت ما حاسبلهمش. ها هو اللهم بارك الذكر ديالنا الخطير، غني عن التعريف. عيسى صاحبي، غنوريو غير المتابعين الفريخ. انا اللهم بارك راه بصحة جيدة واكل ناضي. واخا الفريخ، المهم راه فريخ ديال اول بيضة عند مرجانة، اول بيضة عندها، داكشي علاش الفريخ طالع صغيور. ومع ذلك راه خليت لها غير باش تعرف الغريزة ديال الأمومة والغريزة ديال القراقة، المهم تستافد كيف ما تنقولوا. المهم ودي نتيوا ديالنا واحد تيوا طفيلية، اللهم بارك. راه عطينا واحد الفريخ، الفريخ الثاني مات، الفريخ الكبير مات، وهذا الفريخ ديالنا العنبر، اللهم بارك. انا عبر 3 pièces، اللهم بارك. راه هو داخل في البداله، راه داخل في البداله تا هو راه صحيح. داك التكير ديالنا الشيباني، اللهم بارك، شي حاجة في المستوى. المهم انا نولعكم. وهذا التكير ديالنا المبرطع، شحال هادي ما رخيتهم يطيروا. المهم غير يدخلوا يتصفاو من البداله، غنديرلهم شي مطيرق هو الاكل ديالو العزيه. وهذا الفريخ ديالنا اللهم بارك القهيوي. هذا الاخوان واحد النقطة، هذا راه طالع عندي مازال تما مغطي الريش من تحت جناحو، اللهم بارك. وهز في السما دابا، راه يلا غطا، راه ما تيرتاحش. وهذا واحد الفريخ اللهم بارك، بانك قهوي بانكواني. نولعكم في الفريخات اللهم بارك. واحد النتيوه اللهم بارك، النتيوه هادي غنزوجها مع الشيباني باش يعطيونا شي فريخات يكونوا في اللوان، زوجها مع التكير الشيباني. وهادي النتيوه ديال الشيباني اللي مفرخه مع واحد جوج فريخات، غنوريكم اللهم بارك فريخات السيفيانوس. ها الفريخ الاولى ربي كينقذهم من الناس، انا اللهم بارك شي حاجة في المستوى، طالعين شابهين لباهم، واخا ماشي في اللون. هذا يمكن غيطلع زرق. شو الاباء كي دايرين، الاب والام كي دايرين، هذا هو طالع زرق. وهذا الفريخ ديال ال voyage اللهم بارك، ها هو ديال هاد الذكر هذا. انا اللهم بارك حطيتو لهادي لحقاش قاده وحده، هو هذا الفريخ ديال السيفيانوس. وهذا الفريخ ديال السيفيانوس خو داك الذكر، خو هاد الولي، خو هاد الفريخ ديال السيفيانوس، ها هو حطيتو النتيوه ديال الطفيليه ديال ال voyageur باش يوكلو. هذا طالع مسمط، هذا طالع بيض مسمط، فيه القهوي والابيض، ها هو. المهم غنشارك معكم اللوينات، حطيتو لحقاش باقي صغير على خوه باش ما يغلبش عليه خوه. هادو جايين تقاده وحده اللهم بارك. وهاد الفريخ ديال ال voyageur هذا راه ولد هاد التكير القهوي. وهاد النتيوه الطفيليه ها هي، هادي النتوه ديالو، وهداك التكير ديالو حاجة في المستوى، العوانه اللهم بارك. وهنايا عندنا الجوج الطوبيه عطاتنا غير فريخ، هي اللي صدقات. انا اللهم بارك نولعكم. انا تا هو راه خارج اللون الطوب اللهم بارك، هو راه شي حاجة في المستوى تا هو. بالنسبة للجوج الطوبيه قريبه تبيض حتى هي راه قريبه. انا اللهم بارك العوانه عندك نتيوه شي حاجة في المستوى. التكير عاوتاني راه 2018 خنفاره اللهم بارك. التكير ديالنا راه طلع لهاد البلايصه هادي، التكير الشيباني راه طلع لهاد البلاصة هادي، تيقلب له يدير عش جديد. وبالنسبة لهاد النتيوه هادي عندها المنيقير اللهم بارك صغيور، نحاول نزوجها مع التكير هذا، وكيف ما كتشوفوا اللهم بارك يعني باش يعطيونا شي لوينات. وبالنسبة هي كان صحاب لي ذكر في الاول كنت مزوجو مع الام ديالو، صدقت نتوه حتى هو. يعني ما بغات حتى وحده فيهم تزوج ليا مع شي ذكر. اضطريت انني نحيد النتوه الطفليه، بعتها لواحد الصديق ديالي، ودابا اللهم بارك نتسنى هادي تزوج ليا مع داك الذكر. نتسنى غير النتيوه هادي تكبر ليا الفريقات وغنفرقها على ذكرها، غندبر لها فشي ذكر ولا غنبيعها، واللي بغاها مرحبا راه في التوكل اللهم بارك. راك داير لها 3 ديال الفراخ اللهم بارك، جايبهم بصحة جيدة تقادة وحدة باش الفراخ كيطلعوا في l'âge واحد، ما كيكونش فرخ فايت الاخر. هاد عندك هادو وهذا راه تقادة وحدة، هاد الفويزر والسيفيانوس راه فقصو في نهار واحد. هذا الخوت واحد اللوين طالع فيه مازال ما عرفتش، المهم 100% غيطلع وقيلا شبه الام ديالو، هادشي اللي قلت انا، حيت مازال ما باينش، واخا مطرطق التيوس ما باينش. وهذا خلاص راه غيطلع حتى هو شبه الام ديالو، يمكن زرق. المهم راهم باقيين ناضيين بيكان 2026، واخا باقي بيكان 2026، وهذا ديال السيفيانوس باك 2025 وباك 2026، يعني باقي جوج دو بيكان، حيت هذا باغي ان شاء الله نخليه ليا الا طلع شي حاجة زوينة. المهم هما راه شي حاجة في المستوى، بغيت نخلي ليا اول فريقات ما طلعوش ليا، ما عمرهم صدقوا ليا شي فريقات، هادو اول فريقات ان شاء الله غيصدقوا، نتمناو يكون خير. المهم بالنسبة لهاد النشيوه والذكيرات هما تيعطيو الوينات، هما في هاد اللون هذا كيعطيو الوزغي، بحال هاد اللون هذا، كيعطيو الابيض حيط، وكيعطيو الكحل. واحد التفريخه كنت عطيت البيض الصديق ديالي، طلعوا له واحد وزغي واحد بيض حل فيه شوية مرشوي شوية، خليهم مورا كنت فتحت طلعوا لي واحد كحل. ودابا راه ما عرفتش اللوينات اللي مطلعين، طلع اللوينات مغايرين على دوك اللوينات، وهادشي اللي كاين. وهذا هو التكير ديالنا المبرطع اللهم بارك. كنت اول نتلقى عليه باقي في سفوس، كنرجع له من واحد 6 كيلومتر تقريبا، ودابا اللهم بارك هو راه دابا يصفي غير البداله، وليت رخيتو من واحد المسافة 20 كيلومتر هو الاخت ديالو العزيه، ورجعوا منا. غير هما ما رجعوش ديك الساعة، رجعوا معطلين شوية، ولكن ماشي مشكل. وهذه هي راه تزوجت ليا مع الذكر، واخا باقا صندوره تزوجت ليا مع هاد الذكر هذا اللهم بارك. ها هو ما عنديش كيف كنصور غير بوحدي، ما عنديش كيفاش نولعكم فيه. المهم ها هو اللهم بارك، واحد التكير شي حاجة في المستوى. ها هو انا اللهم بارك تزوجت ليا معاه، وغنوكرو هو به، راه مخليه يكبر ديك النتوه، غنوكر بها هاد الذكر هذا، شوف واش غيهرب ولا ما غيهربش. المهم غنشارك معكم اول طيره ديالو منين غيطير، واش غيرجع ولا ما غيرجعش. وهادشي اللي كاين، ومرحبا بالجميع، وما تنساوش واحد like commentaire partage، واللي بغى شي حاجة مرحبا لراسو العين. والذكير ديالنا الخطير راه هو مفرخ لينا، نتمنى عاوتاني الوليد ديالو يطلع شي حاجة في المستوى اللهم بارك. القرقوره النتوه ديالو ها هي اللهم بارك، حتى هي مرجانه شي حاجة في المستوى. هاد النتوه هادي راه خدت الاخت ديال هاد النتيوه هادي، راه هي وياها خوت، الام ديالهم كنت بعتها وباهم وزغي، خرجوا شبيهين لباهم. اضطريت انني نزوجو مع، اضطريت انني هاد النتيوه مرجانه نزوجها مع هاد الذكر هذا الخطير باش يعطيوني شي فريخات زواونين، وداك الشيء اللي وقع. يعني غير زوجهم اللهم بارك، دازت سيمانه بيضات، قبيح شوية الذكير هذا، بيضات وهي عطاتنا فريخ. مع هاد الحرارة هادي راه الفراخ دغيا كيتفقصو، ما كيوصلوش ل 20 يوم، 15 16 18، اخر اجل 18 يوم. الفريخ ديالنا العنيبيره هو اللهم بارك. ونتمنى تكون هاد التوليعه عجباتكم، واللي شاف هاد الفيديو تيخلي واحد like partage commentaire باش يوصل الفيديو لكلشي. وهادشي اللي كاين، ومرحبا بالجميع وفرجه ممتعة، وتهلاو لي فراسكم.